رئيس الحفلة المؤقت السيد جلال الدين أشرف المعروف بقادر مياه منتزله العالي والنوراني، والأساتذة الكرام والحاضرون ذو الاحترام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأكرمه بالعلم والحلم والبرهان، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الأمين المتين المبين المعين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ليس الجمال بأثواب تزيننا، إن الجمال جمال العلم والأدب. ليس اليتيم الذي قد مات والده، إن اليتيم يتيم العلم والأدب. رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفني عن قريب، وإن العلم باق لا يزال. يا أيها الحاضرون الكرام، أولا أنا أشكركم شكرا جزيلا على أنكم حضرتم في هذه الحفلة على مناسبة عرس أشرف الأولياء رحمه الله تعالى. أخاطب أمامكم حول موضوع فضيلة العلم والعلماء، وعليكم أن تسمعوا بكل شوق ورغبة وتعملوا عليها، لأن العمل هو الأصل والمطلوب، كما قال النبي الموجود صلى الله تعالى عليه وسلم: من عمل بما علم علمه الله علم ما لم يعلم. فيا أيها الحاضرون الكرام، إن للعلم شأنا عظيما، كما ذكره الله في العلق، وهي أول سورة نزلت على النبي المحترم، وقال فيها: وعلم الإنسان ما لم يعلم. آتاه الله علم الأحكام والأشياء التي لا علم له قبل ذلك. وفي مقام آخر: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. إن العلماء داخلون في المؤمنين، لكن الله خص العلماء بأن لهم درجات التي ليست لعامة المسلمين. ويكفي للدلالة على منزلته أنه صفة من صفات الله عز وجل، كما شأنه السميع العليم. وأيضا أمر رسوله المعظم صلى الله تعالى عليه وسلم طلب زيادة العلم بقوله: قل ربي زدني علما. ولهذه المنزلة العالية كان طلبه فريضة، كما أخبرنا رسوله المكرم
صلى الله تعالى عليه وسلم في قوله طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. فيا أيها الحاضرون الكرام، وكان للعلم أهمية في كل زمان حتى الآن، وكان من هناك فرق بين العالم والجاهل وما سمي بينهما قد كما يقول القرآن الكريم. ويعتبر هذا الفرق اليوم أيضا بين العالم والجاهل وبين العالم والعابد كما اعتبر في الزمان القديم. ولذلك قال النبي الحليم صلى الله تعالى عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم فمن أخذه بحظ وافر. فيا أيها الحاضرون الكرام، هذا هو العلم الذي قال فيه النبي آخر الزمان صلى الله تعالى عليه وسلم طلب العلم كان كفارة لما مزى. وهذا هو العلم الذي قال فيه النبي المكرم صلى الله تعالى عليه وسلم الكلمة الحكمة ضالة الحكيم، حيث وجدها فهو أحق بها. وهذا هو العلم الذي تعلمه وحصوله فريضة كما أخذ تعلمه وحصوله فريضة للتعلم السعيد. وهذا هو العلم الذي لا يشبع طالبه كما ورد في أثر العظيم عن النبي المعتبر صلى الله تعالى عليه وسلم من همان لا يشبعان، صاحب العلم وصاحب التقيان. وهذا هو العلم الذي تعلمه وحصوله فريضة كما وردت للطالبين فضائل كثيرة في الأحاديث والآثار. ومنها إن الأنبياء إن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن العالم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في جوف الماء. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم مبشرا من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة. وأيضا قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم هل تدرون من أجود؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال الله أجود جودا، ثم أنا أجود بني آدم، وأجوده من بعد رجل علم علما فنشره يأتي يوم القيامة أميرا، أو قال أمير أمتي. فيا أيها الحاضرون الكرام، عليكم أن تعلموا علم الدين، لكن لا يكفي العلم لفلاح الدنيا والآخرة، بل العمل عليه لازم، لأن العمل هو الأساس الذي نيت به الفوز والفلاح. كما قيل إن الحياة تتزين وتتحلى بالعمل، وبه يستحق رجل الجنة، وإلا فهو مخلوق بالتراب. فلذلك علينا أن نبذل جهودا جبارة وسعيا كثيرا في العلم والحكمة، لأن الله يقول أن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. اللهم ارزقنا علم القرآن والحديث، وفقهنا في الدين والدنيا، وعلمنا الحكمة وتعليل القرآن والأحاديث. اللهم ربي زدني علما نافعا وفهما كاملا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله، ما شاء الله.